سبحانک اللہم. سبحانك اللهم. یس بیٹا. وبحمدک. وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك. ولا الہ غیرک. ولا إله غيرك. آگے بیٹا. اعوذ باللہ. أعوذ بالله من الشيطان. صحیح ہے بیٹا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آگے بیٹا. بسم بسم اللہ. الله الرحمن الرحيم. آگے بیٹا. سورۃ فاتحہ. الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذین. صراط الذين آگے بیٹا. انعمت علیہم. أنعمت عليهم. آگے میرے بیٹے. غیر غير المغضوب علیہم بیٹا. عليهم ولا الضالین. ولا الضالين. آمین. آمين. اوکے میرے بیٹے. پہلا کلمہ سناؤ. أولكم مطيب لا إله إلا الله بسم الله. مسلم شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له وأشهد أن لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ماشاء اللہ بیٹا. آگے بیٹا. تیسرا کلمہ تنظیر. سبحان اللہ والحمد للہ. الحمد للہ ولا الہ الا اللہ الا اللہ. الا اللہ وحدہ. واللہ اکبر. واللہ اکبر. ولا حول. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. علی العظیم. علي العظيم. آگے میرے بیٹے. فور کلمہ. کلمہ توحید. لا الہ الا اللہ. لا إله إلا الله محمد وحده لا شریک لہ. لا شريك له واشہد ان وحدہ لا شریک لہ. وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ماشاء اللہ بیٹا. استغفار. استغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه. من الذنب الذي أعلم. من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم. لا أعلم. آگے بیٹا.
إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب علام الغيوب وستار وستار العيوب وغفار الذنوب آگے بیٹا ولا حول لا حول ولا قوة لا قوة إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. آگے بیٹا چھٹا کلمہ ردی کفر اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا أعلم به انا اعلم به واستغفرك استغفرک لما لا أعلم به. اعلم به. آگے بیٹا تبت تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفحش والبهتان معصية والمعاصي كلها والمعاصي كلها أسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اوکے بیٹا دعائیں. کھانا کھانے کی دعا. بسم اللہ. یس بیٹا. اولا برکت اللہ. فنش کی دعا. الحمد للہ الذی أطعمنا وسقانا جعلنا المسلمين ومسلمين. اوکے بیٹا وسقاهم ربهم شرابا طهورا. اوکے بیٹا سونے کی دعا. سونے کی دعا. اللہم بسمک اللہم بسمک اموت واحیا. اور بیٹا صبح اٹھنے کی دعا. کی دعا. الحمدللہ الذی الحمدللہ الذی. آگے بیٹا احیانا بعدما أماتنا وإليه النشور.